شوكت تكونين مفيدة للناس؟ اكون مفيدة للناس من اقدم لهم فد شي يفيدهم. okay، افضل مكان الك؟ افضل مكان الي يعني اكون مرتاحة بيه؟ نعم. يعني عندي هواي اماكن اكون مرتاحة بيها. افضل مكان؟ من اكون ويا عائلتي. okay، اكبر خسارة للانسان؟ انه انسان يعني الهدف اللي يريد يوصل له والشغلات اللي يريد يوصل لها يفشل بيها، هاي خسارة إله. اكبر هزيمة بالحياة؟ يعني من انا احيي هزيمة؟ يعني الحياة بها هواي اشياء مرات تهزمنا. انا ما افكر بهالناحيه السلبية، انا انسانه ايجابية. انا انسانه ايجابية. تمام. افضل صانع محتوى عراقي؟ علي كلوزه. حلو، هاي لانه تعرفه. لا لا، مجاملة مجاملة. لا لا لا، ابدا ابدا مجاملة، بس صدق يعني يستحق. الشغلات اللي يقدمها كلش تعجبني. يستحق. سر نجاح اي علاقة بين اثنين؟ الحب والاحترام والصدق. تمام. وصفي لي العائلة بكلمه واحدة. العائلة هم الامان والراحة. okay، هاي صار اثنين، انا قلت واحدة. شو تسوي له delete من الوجود؟ اسوي له delete؟ يا ريت انه احذف شغلات انه تاذيني، كل الشغلات هواية تاذيني بحياتي، وهاي يا ريت احذفها، الكلام الناس اللي تنمر. تاذيني. بالضبط، التنمر. مو افضل؟ افضل.